اهلا وسهلا بكل متابعينا في كل مكان. رمضان كريم عليكم جميعا. هنتكلم النهاردة عن افضل مسلسل في رمضان السنة دي، الا وهو مسلسل الحشاشين، بطولة كريم عبد العزيز وفتحي عبد الوهاب واحمد عيد، واخراج بيتر ميمي، وتأليف عبد الرحيم كمال. وده من اهم اسباب اني بقول ان المسلسل ده هيبقى افضل مسلسل السنة دي، لان عبد الرحيم كمال مش بيعمل اي مسلسل كده وخلاص، ولو دورت في اعماله كلها هتلاقيها علامات في الدراما. اخرهم كان مسلسل جزيرة غمام. المهم، بيتكلم المسلسل عن بداية طائفة الحشاشين، وحشاشين هنا مش بمعنى الناس اللي بتشرب مخدرات وتحشش، لا، الحشاشين هنا بمعنى السفاحين، او اللي بيقتلوا اللي بيخالفوهم في المبدأ او الدعوة بتاعتهم. وبيتناول المسلسل شخصية مؤسس هذه الطائفة، ألا وهو حسن الصباح، اللي بيقوم بدوره كريم عبد العزيز. وقبل ما نخش في أحداث المسلسل لازم ننوه ونقول إن الحدوتة دي من وحي التاريخ، يعني ما تعرفش إيه منها الكذب وإيه منها الصدق. بيبدأ المسلسل وبيحكي لنا عن حسن الصباح وإزاي هو رجل مؤثر في كل أتباعه، لدرجة إنه بس لما بص لجندي من جنوده وقال له تفدي الدعوة بإيه، قال له أفديها بروحي. وقام الجندي على طول حدف نفسه من القلعة من غير ما يفكر حتى. طيب مين هو حسن الصباح ده اللي الكل بيعمل له ألف حساب؟ يحكى أن حسن الصباح ده ما كانش طفل عادي خالص، كان عنده علم الفراسة، بمعنى انه كان يقدر يبص في وش اللي قدامه، يعرف هو مين وابن مين وبيشتغل ايه وايه الاسرار اللي مخبيها كمان. ومش بس كده، ده ابوه وسته كانوا يعرفوا حاجات وارقام وحروف محدش يعرفها غيرهم، حاجات بتخليهم يشوفوا المستقبل ويحلموا بالحاجة قبل ما تحصل. وفي يوم وحسن بيجي من العيال في الحي عشان كانوا عايزين يضربوه عشان فضح كل أسرارهم، هوب وقع في بير غويط وقعد يستنجد بخلق الله لحد اما جاتله جنية وطلعته. ومن ساعتها حسن بقى عنده قوة خفية محدش في الكون عنده زيها. ولما كبر شوية اتعاهد هو وأعز أصحابه عمر الخيام وأبو علي على إنهم أي حد فيهم يوصل لمنصب أو جاه يساعد التانيين. ولما كبروا التلاتة، عمر الخيام بقى شاعر وعالم وفيلسوف، وأبو علي بقى وزير الدولة، بمعنى إنه بقى مستشار الملك. وحسن الصباح فضل زي ما هو حسن الصباح لحد ما في يوم حلم بزيد بن سيحون، وتاني يوم أنقذه من إيد الناس اللي كانت عايزة تخلص عليه. وحسن شرح لزيد بن سيحون إنه ما أنقذوش كده وخلاص، هو عايز يوصل لرئيسه ابن العطاش. وزيد كان عايف كده عشان نفسه يبقى تبع طائفة الباطنية، ودول الناس اللي شايفين نفسهم أصح خلق الله، وهم اللي عايزين ينشروا العدل بعد ما الظلم مملى العالم. بس المشكلة إن أي حد بره الطائفة دي بالنسبة لهم كافي. وفعلا زيد بيوصل حسن لابن العطاش، وحسن بيوصل لمراده وبيخش الطائفة دي، وبياخد عهد على نفسه انه ينفذ كل اوامر رئيس الطائفة دي، وان اي مخالفة للاوامر هيبقى كافر وهيحل دمه وماله. ومش بس كده، ده زيد قال لحسن من هنا ورايح انا هبقى تابع ليك وهنفذ كل اللي تأمرني بيه. والطائفة دي عايزة فعلا تنشر العدل، بس مشكلتها انها شايفة ان اي حد خارجهم كافر، زي الراجل الغلبان اللي اسمه عم سعيد ده، مؤذن المسجد، صوته حلو وجميل تقولش كروان بيأذن. زيد بن سيحون قعد يمثل عليه طول سنة انه غلبان، وكل يوم يروح له البيت يساعده هو ومراته، لحد اما في يوم دعاه انه ينضم لطائفتهم، بس الراجل موافقش. ساعتها حسن الصباح امر زيد انه يقتله عشان ما يفتيش سيه. وفعلا زيد من غير ما يفكر حتى راح وقتل عم سعيد ومراته كمان. وبتخلص على كده الحلقة الأولى، وطبعا الحلقات الجاية هتبين أكتر وأكتر وهنفهم منها أكتر وأكتر. بس بجد المسلسل ده متعوب فيه جدا في كل النواحي، من تمثيل وتصوير وموسيقى وديكور وإخراج، وكل حاجة فيه فعلا حلوة جدا. وأحلى حاجة فيه هي طريقة الكلام والصياغة، تبقى قاعد ومستمتع بالكلام اللي بتسمعه. وإن شاء الله ما يخيبش ظني ويبقى هو أفضل مسلسل السنة دي. وبتخلص على كده الحلقة الأولى. فلو عجبك الفيديو منساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب ودعمني كومنت عشان أكمل. ولو ما عجبكش الفيديو منساش تعمل ديسلايك وشير وسبسكرايب برضه، بس تعمل كومنت عشان أبطل.